يعني اعمل ايه في نفسي؟ اخد حقنة هوا؟ اخنق نفسي؟ اعمل ايه؟ نفسي اعرف نعمل ايه في نفسينا. يعني الاهلي سايب لك الدوري، الاهلي سايب لك الدوري، بيقول لك اكسب يا لوح، اكسب يا بني ادم، انا سايب لك الدوري فرصه تروح تكسب. عمال تتعادل وتتعادل، تتعادل مع السيراميكا وتتعادل مع طلائع الجيش، بتعمل عقد كل شويه، تعمل عقده لنفسك. المصري تقعد 4 ماتشات 5 ماتشات ما تكسبوش لحد ما تكسبوا. طلائع الجيش النهارده بقالك مبارياتين مش عارف تكسب طلائع الجيش. لو عملوا الدوري من فرقتين برضو الزمالك مش هياخده وهيطلع الثالث الرابع. عامل لك دوري 18 فرقه، النادي الاهلي مش مركز معاك، مركز في دوري ابطال افريقيا ومركز في الستات اللي عمال يضربهم في فرق الدنيا كلها، وانت بتلعب خلاص. ركز، انزل ركز في الملعب، انزل اكسب، انزل فرح جمهورك، استغل الفرصه يعمل. لكن هقول لك ايه، شويه عيال لابسين بامبرز نازلين بيلعبوا في الملعب، لا روح ولا اداء ولا شكل ولا دفاع ولا هجوم. اكن انت لميت شويه عيال من على القهوه قلت لهم انزلوا العبوا مباراه هيلعبوا احسن من كده. يعني دي مش محتاجه مدرب، يعني دي محدش يقول لي جروس وجوميز وفريرا وباتشيكو، دي مباريات مش محتاجه مدربين، دي مباريات محتاجه ان انت يبقى عندك دم، ربع عندك شويه دم يبقوا عندك عشان تنزل تلعب في الملعب. انما اللي بنعمله ده لحد امتى؟ يعني محتاجين دوري من كام فرقه، من كام فرقه عشان تكسبوا، محتاجين دوري من كام فرقه عشان نبطل حكايه الكونفدراليه دي. هو احنا مش هننهينا من الكونفدراليه؟ هو احنا الكونفدراليه دي ما نعرفش ننهينا منها ابدا؟ هنفضل طول عمرنا نلعبها؟ عامل لك دوري من 18 فرقه، من 18 فرقه برضه عمال تتعادل مع كل طوب الارض مع فرق مش موجوده على الخريطه. لا بس في تقدم، بس في تقدم يا جمهور الزمالك. كنا المباراة اللي فاتت بنتعادل 1-1 والمباراة دي 2-2، المباراة الجاية ان شاء الله 3-3. هنفضل احنا ننقط وتجيب لنا نقطة. بلا عرب بلا جروس بلا زفت بلا قرف، جننتونا يا جماعة. هو في ايه؟ واحد بقاله 3 سنين وقلنا قاعد في البيت، عاوزين ايه؟ في ايه؟ في ايه يا إدارة الزمالك؟ في ايه يا جمهور الزمالك؟ في ايه يا جمهور الزمالك؟ ما تتفرج على جمهور النادي الاهلي ده زعلانين علشان ما لعبوش ريال مدريد في النهائي، واحنا قاعدين نتعادل في الدوري 6 نقاط. 6 نقط كان زماننا دلوقتي بعدنا في الجدول، كان زماننا دلوقتي مطمنين شويه على الدوري، ولو ان الاهلي محدش يطمن له. عمالين ايه؟ عمالين ننقط في كل ماتش. هو في ايه؟ في ايه بيعمل العراب ده ايه؟ وجروس ده بيعمل ايه؟ واللعيبه دي عايزه مننا ايه؟ هو في ايه؟ هو مفيش، واحنا عمالين نطبطب وجمهور الزمالك يطبطب وجمهور الزمالك يقول لك ادعم، ويطلع يقول لنا احنا اللي متزملكين. ادعم يا اخويا، ادعم لما الدوري يضيع ونلعب في الكونفدراليه. بس احنا مبسوط، ما انتوا مبسوطين بالكونفدراليه، مش احنا بنعد في الكونفدراليه علشان نتفوق على الاهلي فيها. انا خلاص مش عارف اقول ايه ولا هتكلم على لعيبه ايه. مش عايز اظلم فيه لعيبه زي محمد شحاته وغيره، مش عايز، لكن كمجمل ايه اللي احنا بنعمله ده؟ انا بتعادل مع سيراميكا، بتعادل بعديها مع طلائع الجيش، عمال افقد في نقاط 4 نقط وهو مجانا كده، والاهلي سايبني وانا برضو مش عارف اعمل حاجه. طب امتى هناخد دوري؟ امتى يعني انا عايز اعرف بس اشمعنى جروس؟ احنا ليه بنلف حوالين نفسينا؟ ليه؟ بقاله 3 سنين قاعد في البيت يا جماعه. جوميز كان له تأثير كبير جدا، غيره مختلف تماما، الموضوع مختلف تماما، واحنا شايفينه هو ماتش والتاني هتيجي تقول لك انت بتهاجم الفريق. ايه ده؟ طب ادعم يا اخويا زي ما انت عايز. انا عايز اسال سؤال، هو انتوا امتى هتدركوا ويبقى عندكم عقل؟ لو عيل بيتفرج على المباريات صغير هيقول لك ان مشلاك ده ما ينفعناش. يا سيدي هو لعيب كبير، هو اكبر لعيب، اكبر من كريستيانو رونالدو، لكن ما يمشيش معانا، مش ماشي معانا، مش شغال، ما بيعملش حاجه. على اي فكره انت عايز تنزل بقى كجروس، انت تبقى امير عزمي بقى، تنزلوا بقى تقولوا ايه؟ تقولوا بقى جوميز ما كانش بيفهم حاجه، الناس دي مش فاهمين، احنا هننزل نلعبه وهتشوفوا منه الراجل ده هيدي، فبرضه ما شفناش حاجه كأنه مش موجود. انت بتلعب ناقص واحد. عشان تعالى النهارده عد صفقات الزمالك اللي انت عاملها، كل الصفقات اللي عاملها عندك 5 أو 4 صفقات من اللي انت متعاقد معاك دي كلهم كانوا بره الملعب. وبعدين انا سؤال،
الونش على عيني وراسي. هو الونش مش كان مصاب؟ مش مرجعه مصاب بتلعب بيه بتنزل بيه اساسي ليه من بدايه؟ ما الراجل لسه مصاب. مش لازم المصاب ده يخش في جو المباريات واحده واحده. كان اثر معاك المسلوسي. يعني المسلوسي خد جايزه من افضل اللعيبه في نادي الزمالك. النهارده انت ما بتلعبش بيه ليه؟ حط ولا احتياطي مين؟ يعني الونش النهارده عم شيكا ده اللي هو ورانا سواء بيلعب معانا او بيلعب علينا، بس لازم نتغلب وهو موجود. الراجل الاسمراني ده اللي ضرب شعر اصفر اللي هو اسمه ايه؟ اسمه جادون شيكا ولا اسمه ايه يا جماعه؟ جادون شيكا ده خد الراجل لم الونش اتزحلق باع نفسه وقام جايبها في الجول. النهارده الونش لعيب كبير، لعيب تقيل، بس النهارده ده ينفع النهارده الراجل يجي واحده واحده، نزله واحده واحده. ما ينفعش ان انت تنزل بيه بعدين. ايه عواد ده؟ ايه عواد ده؟ ما انا بقول لك، ما انا قلت لك لعيبه جمهور النادي الاهلي بينزل يخربط لعيبته علشان اتغلبوا من باتشوكا وما لعبش ريال مدريد في نهائي كاس العالم للانديه، فنزل سلخ لعيبته. لكن انت لعيبتك عمال تسقف لها وهي بتتعادل مع السيراميكا، وهي رايحه تتعادل مع طلائع الجيش، وهي المصري بيعمل لها عقده، وهي كل طوب الارض بيعمل لها عقده. بتنزل تقول لهم ايه؟ اهلا وسهلا وتسقفون. فطبعا لازم يهدوا كده. النهارده عواد ايه؟ عواد ده ما باعش ارضه، عواد باع نفسه، عواد باعنا كلنا. النهارده ايه ده؟ ايه الهدف اللي بيجي فيه ده؟ برضه قبل كده هدف بيطلع ورايح مش عارف يتشمس وطالع يجري ما اعرفش كان بيعمل ايه. هو ده اللي انتوا قعدتوا تقولوا ده اصل يلعب احسن من مصطفى شوبير، اصل مش عارف ايه، اصل هو الحارس الاساسي. ويطلع كباتن كبيره النادي الزمالك يطلع يقول ده هو نمره واحد، ويجي بعديه ما اعرفش مين ومصطفى شوبير في ده ايه؟ ده نمره واحد اللي كنت عايز تلعبه منتخب. النهارده ايه اللي بيعمله عواد ده؟ ايه ده؟ ايه اللي انتوا بتعملوه ده؟ هو انتوا بتعملوا فينا كده ليه؟ بتعملوا فينا كده ليه؟ بتريق على الاهلي اللي بيلعب في دوري الابطال، اللي بيكسب شباب بلوزداد بالستة، ونقول عليه ده مركز شباب بلوزداد. النهارده طلع الجيش نقول عليه ايه؟ طب نقول عليه ايه؟ احنا بنلعب في الدوري المصري يا جماعه. طب شباب بلوزداد ده بطل وبيلعب في دوري الابطال. هو احنا بقى عقليه؟ ثم ان شباب بلوزداد ده غلبنا رايح جاي قبل كده. انتوا بتتكلموا ازاي يا جماعه؟ ومين يا جماعه بيكتب لكم السكريبتات ده؟ ولا بيمليكوا ولا بيمشيكوا؟ ولا السوشيال ميديا ماشيه ازاي؟ ولا الدنيا ماشيه ازاي؟ ما انتوا شايفين جمهور الاهلي لما كربك لعيبته عملوا ايه؟ نزلوا كانوا النجيره في الماتش اللي بعده جايبين ستة في دوري الابطال. وراح يصالحهم. انا خلاص، انا طهقت. مش عارف. انا اداره الزمالك تتفضل تشوف لنا حل في النكد وفي القرف وفي الهم وفي الامراض اللي اصابت جمهور الزمالك، علشان احنا كده تعبنا. كده حرام. جمهور الزمالك هو اللي بيعاني من القرارات الفاشله والقرارات الخاطئه. يعني انا مش عارف مين اللي شار الشوره المهببه بتاع الجروس ده. ادينا مستنيين. ادعم يا عم ادعم، ودينا مستنيين اهو. ادينا مستنيين. احنا مش هنسكت خالص.